لو انت عندك راوتر، ازاي تعرف الناس الغريبة اللي بيستخدموا الواي فاي بتاعك وتطردهم من الشبكة بدون بقى حركة انك تخفي الشبكة والحاجات اللطيفة دي كلها بطريقة بسيطة جدا. اهلا بكم متابعين قناة سوفت فان، معاكم محمود مصطفى. النهاردة هتكلم معاكم عن ازاي تعرف الناس الغريبة اللي بتستخدم الواي فاي بتاعك وتطردهم من شبكتك. الموضوع ده بيتمحور حول طريقتين. اول طريقة منهم بتكون من خلال صفحة الراوتر نفسها، ودي من خلالها بنقدر نعرف الناس الغريبة اللي بتستخدم الراوتر ونطردهم بيها من خلال الراوتر، صفحة الراوتر ذات نفسها. في راوترات تانية ما فيهاش الموضوع ده، وده برضه هنتطرق ليه وهنعرف ازاي ننفذ العملية في الراوترات اللي من هذا النوع. فيلا بينا بدون رغي وكلام كتير ندخل في الطريقة والموضوع على طول. اول خطوة لازم نعملها ان احنا نعرف الناس اللي بتستخدم الواي فاي بتاعنا. في طريقتين للموضوع ده. اول حاجة من خلال صفحة الراوتر نفسها، ودي في راوترات معينة بتدعم الخاصية دي وفي راوترات لا. فبداية انت هتدخل على صفحة الراوتر بتاعك من خلال الاي بي ادرس ده اللي هو 192 168 11، وبعد كده بتظهر لك الواجهه دي. بتكتب هنا اليوزر نيم بتاعك والباسورد اللي هو في الغالب بيكون ادمن او بيكونوا مكتوبين على ظهر الراوتر من ورا، وبعد كده بتضغط على لوجن. ولو الراوتر بتاعك بيدعم الخاصيه دي، في الغالب هتلاقي اول ما تفتح الراوتر هتلاقي هيظهر لك الاجهزه اللي بتستخدم الواي فاي بتاعك في الوقت الحالي. وعلى فكره راوترات الفي دي اس ال الجديده اول لما تفتح صفحه الراوتر بيظهر لك بالواجهه دي، بتلاقي كل الاجهزه اللي بتستخدم الواي فاي. فكل اللي انت بتعمله انك بتشوف من هنا الاجهزه الغريبه، يعني مثلا جالاكسي اي 80 ده الجهاز بتاعي انا، الجهاز بقى مثلا بتاع اخوك بتاع اختك، بتلاقي اسم الموبايل موجود هنا. فالاجهزه اللي انت مش عارفها بتيجي قدامها كده وبتلاقي فيه جدول كده مكتوب ماك ادرس، بتروح ناسخ الماك ادرس بتاعه اللي هو كده الماك ده وتعمله نسخ. ومن خلال الماك ادرس ده طالما انت حصلت عليه، ده رقم مميز للموبايل، بنقدر ان احنا نقطع عنه الاتصال بالانترنت من الشبكه بتاعتنا. ازاي بقى هنقطع الاتصال ده اللي هقول لك عليه، بس خلينا نكمل. افترض بقى معايا الراوتر بتاعك ما فيهوش الخاصيه دي، وانا عاوز اعرف الناس اللي بتستخدم الواي فاي بتاعي. بتقدر تعمل العمليه دي من خلال ابلكيشن، هتلاقي رابط التحميل بتاعه موجود في وصف الفيديو او في اول تعليق. الابلكيشن ده اول ما بتفتحه بيكون بالشكل ده، وبتلاقي هنا مكتوب هو از اون ماي واي فاي. بتضغط عليها بيروح مطلع لك كل الاجهزه بالماك ادرس بتاعها اللي بتستخدم الواي فاي بتاعك. بتروح برضو بنفس الطريقه، بتلاقي هو كده اصلا الجهاز الغريب بتلاقي مكتوب عليه سترينج ان هو غريب. بتروح بنفس الطريقه كده ناسخ الماك ادرس، يعني تضغط على الجهاز كده وتروح جاي عند الماك ادرس وتروح عامل له نسخ، تحدده كده بالشكل ده وتعمله نسخ. كده احنا معانا الماك ادرس بتاع الجهاز اللي احنا عاوزين نفصل عنه الاتصال. ازاي بقى نفصل الاتصال؟ فبعد ما تحصل على عنوان الماك ادرس بتاع الاجهزه اللي انت عايزها تتصل بالانترنت او مش عايزها ان هي تتصل بالانترنت، وبعد كده تدخل على صفحه الراوتر، وبعد كده بتدخل على التاب اللي اسمه سكيورتي وبتلاقي مكتوب ماك فلتر، بتدخل عليها بحيث ان احنا نفلتر الاجهزه من حيث الماك ادرس. وبعد كده هتلاقي علامه الانيبل دي مش متفعله، فانت تروح مفعلها. وبعد كده تختار من هنا في المود، في المود ده في سماح وفي عدم سماح. السماح دي لو انت بقى هتكتب العنوان الماك اللي انت هتكتبه، فانت بكده بتسمح له ان هو اللي يدخل على النت فقط، الناس دي بس هي اللي هتدخل. لكن لو انت اخترت عدم السماح، فانت عنوان الماك اللي انت هتكتبه ده مش هيقدر ان هو يدخل على الشبكه بتاعتك ابدا. فانا اختار عدم السماح. بعد كده بتختار من الطيب هنا تختار روت. بعد كده في البروتوكول بتخليها اي بي زي ما هي. وبعد كده في السورس ماك ادرس اللي هي الخانه دي بتبدا بقى تكتب الماك ادرس بتاع الجهاز اللي انت هتسمح له ان هو يدخل على الانترنت او اللي انت لغيله ان هو يدخل على الانترنت. وبعد كده تضغط على اد. بس كده هو ده الفيديو بتاعنا. فيا ريت لو عجبك انك تضغط على اللايك عشان تشجعنا ان احنا ننزل اكتر واكتر. ولو انت مش مشترك في قناه سوفت فان اشترك دلوقتي، ولو انت مشترك يا ريت تفعل زرار الجرس عشان يوصلك اجدد فيديوهاتنا. وطبعا مش عاوز اقول يعني اللي مش عاجب الفيديو يعملوا ديسلايك، بس معلش بلاش التعليقات السلبيه. شكرا لكم، كان معكم كالعاده محمود مصطفى، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.